قررت اعمل تحدي ال30 يوم. التحدي هو عبارة عن حركة ال push up وال six pack وعجلة المعدة، وهيك هلا جسمنا مثل ما لكم شايفين. Let's go. لازم اعمل حركة ال push up 50 عدة، 5، وراح تكون على دفعتين، 10، وصورت حالي لاشوف الفرق بعد شهر. 15، 20، 25. اوه، هلا رح ننتقل على المرحلة اللي بعدها. هلا لازم اعمل 50 وحدة six pack. 5، 10، 15، 20، 25. هلا رح ننتقل للمرحلة اللي بعدها. و20 مرة من عجلة المعدة. 5. وهدول التمارين رح نعملهم على عدتين متتاليتين. 10. وبعد ما عملنا أول دفعة رح نرتاح 30 ثانية ونرجع نعملهم العدة الثانية. بلشنا بالعدة الثانية وبلشنا نحس بالتعب. 10. بس هذا حيكون تحدي خلال 30 يوم. 20، 25، 10، 20، 25، 10. أول يوم من التحدي. بشوفكم بكرة، سلام.